هسه وين قلت وين كان؟ وين القى؟ ها شنو ايش بيه؟ بخ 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 وين؟ كيف اليوم؟ كيف تحصل اليوم كله ترقص كيف؟ اوقف اوقف. علي مستعجل. بس احاكيك، بس اوقف. اقول لك طبعا والله فد مريض. انا هم مريض بس من غير مكان. عيدني عيدني. يعني ما اجي قوة دا احكي منشود. انا هم منشود، لو اطول بالحكي راح انشد اكثر واكثر، بعد ما اقدر الحق على روحي. بس اوقف اوقف. علي كلش كلش عندي شغله مستعجلة وياك. استعجالي اكثر، استعجالي اكثر. يا شنو؟ تذكر زين بسرعة. تذكرته. ايه اقول لك موبايل كان عند نسيبك اللي ماخذ بنت عمك، هاي اللي ماخذها محامي. ايه محكمة. احسب ساعة شو تريد؟ شنو كان موديله؟ شنو هو محامي؟ شنو قميص انت؟ لا الموبايل، الموبايل شنو كان موديله؟ جالكسي جالكسي. زين اقول لك هو يبيعه؟ ما ادري، ما يشتري، ما يبيع، ما كش بس. زين مو دا ادور على موبايل. حسبي دا ادور على موبايل ابن حلال، يعني يسترني اني من اقعد اقلب. اقول لك بس فهمني، انت قاعد تاخذ موبايله، قاعد تاخذ واحد زوجتك لاختك، ما قاعد زوجه لاهلك. ما مطاب للبيت لعد، هم طاب للبيت هذا الموبايل. كلش لازم اختاره. بس اروح شهر بس ثواني، هناك هناك هناك. وانا شغلتي مستعجلة. انا اكثر استعجالا. زين شو ردت احكي؟ شو ردت احكي؟ ها صدق عندي دا اشتري موبايل. إيه؟ بس خابرني حتى انا اروح اشوفه، بجوز اشتري. انا ما اشتري جديد بس مستعمل. okay. ايه؟ okay okay okay. انا اريد اخلص الموضوع بسرعة. اي ها؟ خلص براحته. شنو؟ خلصت الموضوع انا هم. خلصت الموضوع؟ إيه. okay يلا براحتك، انت ضاجت مستعجل. لا ابو حسين تعال. والله كان نسيبكم واخذ بنات عمتك كلين.